هذه رسالة داك صحاب تونس الشقيقه، وشوف هذا الفيديو. ان شاء الله مربوحه البرازيل الشقيقه. برازيلي انا. بطبيعة الحال انا هنايا كنقصد ذاك المغاربة المدلولين اللي كيشجعوا البراني. انا كنقصد ذاك المغاربة اللي كيمشيو كيتفرجوا في البراني، اللي كيمشيو يديروا لهم لايكات، اللي ذكر فيهم شي اسم المغرب كيصدقوه، كيجيب لهم الله بصح راه كيبغي المغرب. هو راه مسكين باغي غير يطلع التفاعل ديالو، ولكن المغاربة راقدين. ملي كنبغيو نفيقوا المغاربة ونقولوا لهم اودي نعلوا الشيطان، راه كيستحمروكم ذاك الناس، وحنا نتوما كخوتنا كتجينا النفس عليكم والغيرة عليكم. راه الناس في المواقع الاجتماعية كيستغلوا اسم المغرب غير باش يطلعوا les comptes ديالهم، كنوليو حنا اللي ما مزيانينش. المهم اللي اذى المغرب واللي جا ضد المغرب هذه هي النتيجة ديالو. ولكن انا الهدف ديالي هو انك تفيق انت خويا المغربي واختي المغربيه، وتعرف بان المغرب والمغاربة هما اللي دايمين لك، دايم لكش البراني. واي واحد ذكر اسم المغرب او لا كذا فعرف بان باغي يطلع غير المشاهدة ديالو. فالنبيح بدا وانا غنمشي.